أتم مخرج الضاد دي الضاد ده شبه التسجيل برستا سنة حافشي سنة حافشي رستا يتفتر فتر جيري هالكرش ده سنة ده حافة ده أضراس عليا أضراس عليا ده بورتا بنزل يا ده بورتا البورتا زامي ده غاشولة بالبورتا ولا جيش أو ده تفتر ثاني الدوار تركوز قيوة على دوار خمسين اللي كثير مشكلة دي أو دي حرف حرفية وهي خبر مستدية ذا كويسون خبرا مستدية ذا كويسون
حركة